السلام عليكم بنات ومرحبا بكم في مطبخ اسماء. كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم كوكلي معمر ومحمر في الفران كما كتشوفوا هنايا راه غسلته وبيته في الملحه والحامض والسكينجبير وشويه ديال السودانيه، من بعد غسلته عاوتاني وخليته حتى تسخطر ليا مزيان. وغادي نحتاجو معاه واحد الربيطه ديال القزبر ومعدنوس طحنت على هذا الشكل هذا، وغادي نحتاجو معلقه الموطارد ومعلقه السمن ومعلقه ديال الهريسه، وغادي نحتاجو واحد شويه ديال الحامض مصير مقطع على هذا الشكل هذا، وقطرات ديال عصير الليمون والكنور ديال الدجاج اختياري، وغادي نحتاجو ايضا 3 ضريصات ديال الثومه، وغادي نحتاجو الزعفران والعطريه، وغادي نحتاجو الصوجه والزيت الزيتون والزيت النباتيه، وغادي نحتاجو ايضا العطريه ديال الدجاج. ودابا نبداو نشرملو على بركه الله. هادو بالنسبه غير الشرموله، اما العماره بوحديتها. غادي ناخذوا هاد الشرموله هذه غادي نضيفوا لها التوابل اللي هو الموطارد، السمن، الهريسه، غادي نضيف العطريه ديال الدجاج. العطريه ديال الدجاج كتكون شويه حاره، يعني اللي ما تكونش عنده ما غاديش يضيفها، يمكن له يضيف السودانيه. سمنه 2 معالق، وغادي ندير هاد 3 ضروس ديال الثومه حتى هما. كما قلت لكم هذه بالنسبه غير التشرميله ديال الدجاج. هاد التشرميله ديال الدجاج غادي نخليها ليله كامله، والمقدار على حسب افراد العائله ديالكم، او على حسب الا كانت عندكم شي عراضه. انا على حسب افراد العائله اللي عندي انا وراجلي، يعني كافينا 2. وغادي نضيف قطرات ديال الليمون، نحرص انني عندي ان الدجاج بايت في الملحه. داكشي درت غير شويه ديال الحامض مصير وقطرات ديال الليمون. ودابا غادي نضيف العطريه، غادي نضيف سكينجبير بحال هكايا، معلقه عامره شويه، غادي نضيف معلقه ديال الابزار، غادي نضيف معلقه ما عمرها ديال الكركم، الملحه اللي ما غاديش نضيفها بحكم العناصر الاخرى فيها الملحه. حامض هو اصلا بيت في الحامض، كنور، وغادي نضيف الصوجه، يعني ما غاديش ندير الملحه. هكا نفرتتها. دابا ندوزو للعطريه، شويه الزعفران، حتى هو اللي ما بغاش يديرو ما يديروش، هو غير ملون. نضيف هنا دابا شويه الصوجه، كاين شي معلقه صغيره، وصافي. ندير شويه الزيت الزيتون وشويه الزيت النباتيه. هنايا غادي نزيد واحد شويه ديال المطارد، صافي. ونخلط هاد العناصر هادو، نخلطهم مزيان.
مبقاش كاين السمان الكنور صومي تمعسو. من الاحسن اي شرموله درناها ما نخدموش بها ديك الساعه، نخليوها ترتاح واحد شويه غير على الاقل واحد 5 دقائق عاد نخدموا بها من الاحسن. صافي هنايا حسيت كاع العناصر نجنسوا ليا مع بعضياتهم. هنا غادي نبدا نشرمل الكوكلي، نشرملوه مزيان. هنايا وبين الفخيضات في هاد الجوايه هادو تاهما نشرملوهم. الشرموله اللي بقات غادي نخدموا بها العماره. نحاول نحيد الجليده غير بشويه باش نشرمل الصدر. هاد الصدر هذا نحاول ندير فيه ثقوب غير صغيور غير باش يشرب العطريه بحال هكا. صافي بحال هكايا. حتى هادي نشرملوها بحال اختها نيشان. صافي هنايا شرملت الدجاج، شرملته، وهذه اللي بقات راه غادي نخدموا بها العماره. صافي دابا غادي نغلفو ونخليه الليله كامله. ودابا البنات من بعد ما خليت الدجاج الليله كامله وهو مشرمل، هنا راه زدت ثقبته بالكيردو. هذا ما تفلحوش بالموس باش ما يخسرش ليكم، احسن غير يتفلح غير بشويه بشويه. وهنايا ديك الشريميله اللي بقات ليا حتى هي غادي نخدم بها. وهنايا شلطت واحد البصله كبيره وشلطت فلفله، اللي عنده فلفلات ملونين يستعملهم من الاحسن. وغادي نستعمل شامبينيو طري وزبده صوجا الحامض مصير وحامض عصير والكورنيشو والموطارد. وهنايا درت الشعريه الصينيه درتها في الماء طايب. وغادي نحتاج العطريه ديال الدجاج وحتى التوابل الاخرين. اما بالنسبه للزيتون فدرتو يغلى ليا واحد شويه، علاش؟ باش تحيد منه ديك الملوحيه. في مقله غادي ندير البصله والفلفله من الاحسن ديروا الزبده تشحر هي الاولى، عاد ديروا هاد العناصر هادو. ماشي مشكل
نضيف الزبده ونخلي هاد العناصر فوق البوطه تشحر ليا مزيان. نقطع شامبينيون ونضيفهم ليهم ونخليهم يتشحروا ليا مزيان فوق البوطه. نشعل ندير البوطه شويه عنده الكبيدات حتى هما يستعملوهم. نفيسه عمرت بالكبيدات ديال اللدان كيجيو رائعين، جربوهم. من بعد ما قطعت شامبينيون غادي نقطع حتى الكورنيشو. هنايا من قطعت شامبينيون والكورنيشو، شامبينيون غادي نضيفو البصله والفلفله حتى هو يتقلى معاهم ويهبط ليا على هذا الشكل هذا. نتوما البنات هنايا من هبطات ليا غادي ندير عليها شويه العطريه ديال الدجاج، العطريه ديال الدجاج، شويه ديال الصوجه، ونضيف عليها شويه ديال زيت الزيتون، وغادي نضيف عليها واحد المعلقه ديال الشرموله، وغادي نضيف هذا الليمون هذا الحامض المصير، وبعد قطرات ديال الحامض. غادي نحرك كلشي. انا ما غاديش ندير الملحه يعني حتى نذوق، ونرد كلشي فوق البوطه. هنايا نديرو الشعريه الصينيه شويه الزبده باش تبقى ليا مفرقه. من بعد ما قطعتها هكايا، هنايا درنا الزيتون. من بعد ما حيدت له ديك الحموضه وداك الملوحه منه درتو في الماء طايب وخليته يغلى لي واحد شويه، وكورنيشو. كما كتلاحظوا ان هاد الطريقه ديال الدجاج اللي غادي نعمرها على شكل البسطيله كتجي رائعه. وهذا اللي حضرت معكم حتى هو نضيفو. ديك التوابل ديال الدجاج اللي بقات، واحد المعلقه ديال الهريسه اختياريه، بغينا يجي بنين يجي حار. نضيف شرموله، نضيف الشعريه الصينيه، نخلطو مزيان. صافي هنا راه خلطتها مزيان، خليها ترتاح ونعمر الدجاج. دابا غادي نبداو نعمرو في الدجاج. نبداو نعمرو فيه. ما نعمروهش مزيان، غادي نعمرو غير القياس. اصلا مسكين راه صغير، غير القياس اللي غادي نعمرو. نعمرو هاد الشنيبات هادو. المرة كتوصلوا حتى لهنا.
تعمر هكا غير القياس. في اللي بقى نسدوه، نسد هذه الاولى بالخيط وهاد الاخرى نسدوها بالكيرطون. نشوفوا خيط نقي، خيط المطبخ هو اللي نخدموا به. تطلع رجيلاتها هكا مزيان. في من بعد نجي لهنا نقيس العجينه نشكلها. اوكي ندير هنا خليه شويه متغسلش هكا ويبان لها باين غزال نشكلها بنفس الطريقه ديال الاولى. حتى هي غادي نعمروها هكاك نسقطو بها بالخط. هذا هو المطلوب والتجديد الكرتونه هي غادي هنايا. صافي دابا غنشدو مزيان. دابا غادي نديرهم في الجيتو المول بحال هكا اللي غادي نديرو فيه الدجاج. انا خديت هذا صغير، قاد الدجاجات جوج وندهنوه بالزبده وغادي نفرشوه بحال هكا صافي الومنيوم. بحال هكا وغادي ندير هنايا ورق الطبخ ناخذ هاد الدجاج نديرو هنايا. عفوا نديرو على الصدر ديالو اولا هكا على هاد الشكل هذا. ونغطيه بورق طبخ وعاد ندير الالومنيوم. وتا العماره غادي نديرها حتى هي في الفران، نديرها حتى هي في مول. ودا غادي نخليه يطيب في الفران. نخدمو الاخر كتبني دابا انا غندير له ورق الطبخ. ندير له هكا ونخليه حتى هو في الفران على هذا الشكل هذا. ودابا غنخشيهم بجوجهم الفران ونتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي. هنا من بعد واحد الساعه تقريبا حليت عليه وغادي ناخذ هذا المرق هذا وغادي نعاود نسقيه وغادي نعاود وندخلو الفران. من غادي يطيب ليا غادي نديرو واحد الخلطه اللي غادي ندهنوه بها باش يكمل التحمار ديالو.
صافي هنا بداو كيطيبوا، وهنايا بدلت لهم الالومنيوم وغادي نكب عليهم داك المرق صافي ونسدهم بحال الاول وندخلهم الفران. بالنسبه للخليط اللي غادي ندهنوا به الدجاج هي الزبده، غادي ندوبوها مع معلقه ديال السمن فوق البوطه. من ندوبوها غادي نقول لكم شنو غنديروا فيها. من بعد ما ذوبت السمن والزبده غنضيف عليه الموطارد واحد شويه، وغنضيف عليه التوابل ديال الدجاج. وكما كتلاحظوا هنايا الدجاج عندي هنايا طاب، كيبقى في الفران تقريبا حتى ساعه ونص حتى ساعتين. هذيك المريقه اللي كنسقيو بها كما كتشوفوا كتخرجوا محمر، وهاد الخلطه هذه غير غادي تدخل فيه حتى هو، وغادي تزيد تعطي واحد شويه ديال اللون وصافي بحال هكا. وندهنوه من هاد الجهه يشرب من هاد الجهه حتى نقلبوه على الجهه الاخرى. هنا كما كتشوفوا نشف ما بقاتش فيه نهائيا ديك المرقه كلها كنحيدها ونعاودها نكبها عليه بحال هكايا، بحال هكا البنات هانتوما. ودابا ندخلوا الفران. وهذا هو الشكل النهائي ديال الدجاج الكوكلي اللي حضرت معكم. كنتمنى ينال اعجابكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو معايا وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبسلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله مع فيديو اخر. باي باي.